السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تستخدموا باللوجيسيال البروغراماسيون يسلوغو. في هذا الدوسي هذا كما غادي نفتحوه نلقاو فيه هاد دو فيشي جي دي كا مع اكس لوغو. اذا اكس لوغو ما يخدمناش حتى نانستاليو هاد اللوجيسيال هذا هو الاول. اذا باش انستاليو كندير دوبل كليك دو فوا وي ثم نتسنى يعطيني لا فوا دو ديالوغ. دونك عندك next next دابا نتسنى حتى يكمل الانستالاسيون باش يمكننا نخدمو بهاد اللوجيسيال اكس لوغو. سويفون لأن هاد اللوجيك كيحسب شوية ديال الوقت. فوالا دابا راه كمل الانستالاسيون. غادي نفتح دابا اكس لوغو. فوالا كيما شفتو بدا تفتح و تما انا كنختار لا لونغ لي بغيت. دونك انا نخلي فرونسي بوي اوكي. يعني اول نافذة ديال اكس لوغو. اذا هنا عندنا لا بار دو تيتر اكس لوغو، عندنا لا بار دو منو كيما شفنا فيشيي إديسيون اوتي اد، ثم لا لين دو كوموند كيفاش غنكتبو فيها لي كوموند لي انستركسيون اللي غيتنفذ التورتوي، ثم عندنا لو بوطون إديتور، ثم ستوب. هنا لا فونيتر هيستوريك. دونك غادي نحاول نبدل مثلا التريونغل بلا تورتوي. باش غنبدلو كندير اوتي بريفيرونس، ثم كنمشي لونغلي شوا دو تورتوي وكنختار لا تورتوي وكندير اوكي. كيما شفتو هي تبدلات. ثم كذا ممكن نبدلو لا لونغ اوتي بريفيرونس، هاهي عرب اوكي. هاهي ولات بالعربية. إنما من الأفضل أننا نخليوها بالفرنسية. إذا نرجع فرونسي حسنا. إذا رجعنا نفترض بأننا بغينا نفتحو أو نجاوب على داك التميل اللي شفنا ديال عطيتكم في الواتساب اللي هو هذا. إذا كما كتشوفو هنا en supposant que la longueur de chaque segment est 100. إذا الطول القطعة هو 100. Donner l'instruction de chaque situation. Donc l'instruction de départ c'est celle-là. On va voir cette situation. Donc l'instruction à donner à la tortue, c'est l'instruction avance 100. J'écris avance, puis espace, puis j'écris 100. Entrée. هيا l'instruction là. هيا. ثم دوزو l'instruction ou bien la position الثانية. deuxième position. إذا ملي كنشوفو هنا لا بوزيسيون هادي الاختلاف شنو هو؟ بطبيعة الحال l'attention de la tortue. Donc la tortue il a tourné vers quelle direction à votre avis? À droite ou bien à gauche? Bien sûr c'est à droite. De combien? شحال باش دارت la tortue? Bien sûr 90 درجة. Donc on écrit l'instruction tourne droite espace 90. هي دارت 90. ثم la troisième position هنا لنا تحركت la tortue. رسمت لنا القطعة هادي اللي الطول ديالها بطبيعة الحال هو 100. إذا كنعطيو الانستركسيون
avancer, avance 100 ou bien tout simplement AV 100 puis entrée. هايدي. إذن l'instruction الأولى هذه سي AV 100 الثانية TD 90 ثم الثالثة سي AV 100 ولهذا نكونو كملنا التصحيح ديال هذا التمرين هذا. إذن هنا نفترض دابا بغيت نمسح هاد الشيء اللي ترسم هنا. إذن كنا كنستعملو انستركسيون نيتوا. هو التمسيح انما التورتي كما كتشوفوا بقات بلاصتها. الا بغيت نرجع لا بوزيسيون دو ديبار سي اوريجين. كما كتلاحظوا ترسم لينا هذا الخط هذا. دابا بغينا نرسم واحد الشكل اخر نعاود نكتبوا نيتوا تمسح. دابا بغينا نرسموا مربع. اذا كما كتعرف المربع الاضلاع ديالو متساويه ثم كذلك الزوايا كلها قائمه. إذن غنكتبو AV 100 TD 90 ثم AV 100 TD 90 AV 100 TD 90 ثم AV 100 TD 90 باش كنرجع لا بوزيسيون دو ديبار. إذن غادي نعاودو نقراو البروغرام ديالنا avançant tourne droite 90, avançant, tourne 90, avançant, tourne 90, avançant, tourne droite 80, 90. ممكن نعاود البروغرام بطريقة أخرى. ندير تما VE. إذن AV 100 TD 90. هاهي المرة الأولى، الثانية، الثالثة، ثم الرابعة. وكما كنلاحظوا لا طورتير رجعت لبلاصتها الأولى.